فهمتني؟ نتاع الهواء معناها كي يبدا عندي ليزولون هو لير الابسيلون كونستون. ما تبدلش، هذيك هي الفالور تاع الابسيلون زيرو. ليزولون يعطيونا. واذا كان توا نحب نعمل كومباريزون، واذا كان نحب نعمل كومباريزون ما بين ليزولون اللي عندي والهواء، جو كالكول l'epsilon R. Le epsilon R qui est égal à epsilon sur epsilon 0. هذه ما عادش ثم permittivité absolue l'epsilon R، تسمى permittivité relative. نحسب فيها par rapport à l'air. Permittivité électrique relative de l'isolant. فأنا مسيو كيما تشبه شوية للدنسيتي، ديما أنا نعمل الدنسيتي. تشبه شوية للدنسيتي، يعطيك الصحة. دو ليزولون. دونك هذه باش نقولوا عليها الإبسيلون آر، باش نقولوا عليها بيان سور 100 زونيتي. علاش 100 زونيتي؟ على خاطر الإبسيلون. على خاطر الإبسيلون باش الإبسيلون؟ بارامتر موان والإبسيلون زيرو. بارامتر موان. Donc l'epsilon R جينا 100 unités. 100 unités. D'accord? معناها مسيو في اكزرسيس اما يعطيني راهو لير يعطيني الابسيلون زيرو، والا يعطيني الابسيلون نتاع الحاجه اللي في الليزولون. اي والا زاد يطلبك فيها كما باش نشوف، ينجم يطلبك فيها. معناها يعطيني السي والاخرين. يعطيك كيفاش تطلع السي ويعطيك الاس والاو وانت تطلع الابسيلون. واضح. علاش تعاود الإبسيلون خاطر تعمل جديد. بالنسبه للإبسيلون، الإبسيلون قلنا احنا معناها في ليزيزولون ثم انواع، ثم الباهي ثم الخايب، في لي كوندكتور ثم الباهي ثم الخايب. دونك ثم معناها دي غراندور كي كاركتيريز معناها الحكايات هذه. مثلا في لي كوندكتور عندنا الريزيستيفيتي، لا ريزيستيفيتي دونك تدخل لك انا كوندكتور الباهي والخايب. الإبسيلون هذه الكاركتيريز دو ميم ليزولون. اش تسمى بيرميتيفيتي الكتريك ابسولو دو ليزولون. دونك هي كونستانت كي كاركتيريز معناها ليزولون معناها دي الكتريك، يعني انت ودي الكتريك باش تخليه. داكور. والابسيلون زيرو هذه بيرميتيفيتي الكتريك ابسولو نتاع الهواء. هذه خلينا نكتب عليها، هذه بيرميتيفيتي هذه de l'air ou du vide. C'est presque la même chose. Ou du vide. D'accord? Donc, هذيك l'epsilon 0. والإبسيلون R تسمى البرميتيفيتي إلكتريك ريلاتيف. يعني هنا أنت قسمت الإبسيلون نتاع ليزولون نتاعك على الإبسيلون نتاع الهواء. سي اون سامبل كومباريزون تسمى برميتيفيتي ريلاتيف. مسيو الإبسيلون R تنجم تكون كبيرة برشا؟ الإبسيلون R مش برشا لا. لا مش برشا. ديسمون 12 ما ظهرت تجي كبير. كيفاش؟ نقسموها على ديسمون 12 ما ظهرت باش تجي كبير. لا حتى الإبسيلون صغيرة زاد راهي، الإبسيلون صغيرة، يعني تجي مثلا 4 5 15 16 حاجة كيما هكا. الإبسيلون R ديما نحكيها. باهي. نحبوا ناخذوا اكزرسيس كان كيفاش عندك سؤال؟ نحبوا ناخذوا كيفاش قلت لي؟ مثل الابسيلون ار فاش نحتاجوها بالضبط؟ كان سالنا عليها، كان هو قال لي كالكولي لا بيرميتيفيتي ريلاتيف. اي يعطيك الصحه، كان قال لي يعطيني ريلاتيف راني مش نحسب ابسيلون ار، وكان قال لي يعطيني لابسولو راهي ابسيلون. فهمنا؟ باهي. دونك تو باش نشوفوا اكزرسيس مع بعضنا. دونك تويكا باش تاخذوا الستيلو وباش تكتبوا لي الاكزرسيس هذايا. داكور. نزيد نكبر في الكتيبه ولا صباح؟ بالي صباح. دونك باش تخدموا لي هذا، باش تخدموا لي هذا اكزرسيس 1. نحطوا مود لا 1 2 نزيدو
فوالا. دونك حاولوا عندكم باش نعطيكم الوقت للحكايه هذه. عندكم 321 ثانيه. نحط الكرونو 321 ثانيه تكونوا كملتوا الناس الكل. علقي ليه يا ناحي الكاميرا يا شباب. قاعدين تخدموا ولا لا؟ يا ربي معاكم ان شاء الله. ما كانش خلينا نخدم الكاميرا نتاعي ونشوفكم عاد. Oui, c'est le fait, c'est que je suis là, c'est toujours مازالوا 247 ثانية. اللي تقلب في الورقة دي تابع فاسكي.com مش تابع تونسكول.
كاين نفس كنت مرة حتى يجي في وسط السيونس كل Donc, خذوا capture d'écran للexercice. خذوا capture d'écran للexercice وخليها عندك. وقفلنا الكرونومتر الساعة. كيفاش؟ الكرونومتر انت نولي نفيشيكم الكرونو تحبوه؟ لا نحيهولنا مادامنا باش نعملوا كابتور باش ضيعنا في الوقت. هاي 98 ثانية وباش يتنحى الافيشاج. تسعة وعشرين ثانية. هاي سيدي نرجعوا توا للسبورة متاعنا. دونك باش نرجعوا للسبورة متاعنا باش ناخذوا باج، نحطوا دو باج affichage double. باهي هاي سيدي هاي سيدي هنا في الاكزرسيس 1 هاي معايا توا دونك باش نبداو في الاكزرسيس 1 اش قال لنا في الكيستيون الاولى هو قال représenter le schéma du montage qui permet de suivre l'évolution de la tension UC au cours du temps. لكن في l'énoncé ثم حاجه مهمه قال لي عليها قال لي un générateur idéal de tension de courant. قال اش معناها un générateur idéal de courant؟ Le générateur il débite un courant d'intensité constante, quelle que soit la tension entre ses bornes. Quelle que soit la tension entre ses bornes. Entre autres, quels que soient les éléments du circuit. يعني انت تمشي للجينيراتور هذا تقول له اعطيني مثلا 0.2 ملي امبير يقول لك برا اخدم على روحك وتهنى عليك من الله. تحط كوندنساتور تحط ريزيستور تحط 10 ريزيستور الانتنسيتي ما تبدلش. فهمنا؟ دونك الجينيراتور دو كورون هذا السمبول نتاعو ماهوش كيما جينيراتور دو تونسيون. دونك السمبول نتاعو كيما هكا اللي الفيل دو كونيكسيون. دونك يكون عندنا انتركتور. دونك هنا باش يكون عندنا كوندنساتور. دونك نجمو نزيدو بور لا بروتيكسيون دونك ان ريزيستور لكن ماهوش لازم الريزيستور لكن نصوروه ميساج. باهي توا بور سويفر ليفولوسيون دو لا تونسيون او بورن دو كوندنساتور qu'est-ce qu'on doit brancher؟ نعمل فولتمتر. وين الفولتمتر؟ en série مع الكوندنساتور؟ لا en parallèle. En parallèle على خاطر الفولتمتر ديما il est branché en parallèle. شكون مالا اللي est branché en série؟ l'ampèremètre يعطيكم الصحة. l'ampèremètre branché en série. Donc هنا un voltmètre
pour pouvoir suivre l'évolution de la tension en borne du condensateur. Voilà le schéma du montage qui permet de suivre l'évolution de la tension borne du condensateur. En exploitant le graphe, déterminer la capacité C du condensateur. هذه كيستيون مهمه برشا ورانا باش نخدموا برشا بالطريقه هذه. اش معناها؟ معناها باش يعطيني جراف وانا باش نطلع منها حاجه. دونك هنا وقت اللي نجي نشوف الجراف شنو نلقى الجراف؟ نلقى الجراف Fonction linéaire. en fonction de quoi? En fonction du temps. De t carré. Et E en fonction de t carré, c'est une droite linéaire. اش معناها droite linéaire qui passe Par l'origine. par l'origine. Tout d'abord, je dois bien sûr justifier que EC en fonction de t carré est représenté par une droite linéaire. هنا باش نكتب ال EC. EC égale à t carré. F de t carré. لكن انا نحب نعرفها ال A t carré ال A شنو هي؟ باش نكتب tout d'abord l'expression de EC. ال EC احنا مش E égale à Q carré. C. Or, le Q, je n'ai l'expression تاعها lorsqu'il s'agit d'un courant d'intensité constante. Le Q I fois T. I fois T. Donc, نردوا بالنا من حاجة مهمة برشا أنه كيف يكون الكورون constant I est égal à une constante et I elle est égale à Q sur T. Mais كيف يكون الكورون variable I Dérivé de Q sur T. دونك هنا نرد بالي الاي راهي ما عادش كيو سور تي هي دي كيو سي لا ديريفي دو لا شارج دي كيو سور دي تي دونك هنا نردوا بالنا على الحكايه هذه ولاحظتوا وقت اللي قلت كونستانت عملتها ماجيسكول وقت اللي قلت فاريابل عملتها مينيسكول دونك الالكتريسيتي كل ما حاجه كونستانت نعملوها بماجيسكول فاريابل مينيسكول دونك هنا بما انه الاي كونستانت خاطر عندي جينيراتور دو كورون باش يعطيني اي كيفني اي كونستانت دونك الملف الكيو اي فوا تي دونك بما ان الكيو هي اي فوا تي الاو سي I اي فوا تي او كاري اي فوا تي او كاري ما نكتبوها ديريكت عاد احنا تو في الباب T carré, T carré. يعطيك الصحة ديريكتومون نقولوا او سي ايغال من غير ما نكتب اي فوا تي لو تو او كاري وبعد لا ديريكتومون او سي ايغال اي كاري تي كاري تي كاري Sur le C. وتوا صاحبتكم قالت لي بما اني دروات لينيير الاو سي كيفاش باش تكتب ا فوا Fois T carré. تي كاري او سي هي ا فوا تي كاري والان كيس كان ريبريزونت بور لا دروات لا carré sur 2C. Pente. هي البونت والا الكويفيسيون ديريكت Vecteur. توا تحلت المشكله هكا ولا البونت انا نجم نطلعها والبونت هي الا اور الا شنو تساوي؟ الا I carré sur 2C. ناخذ 2 points. اي كاري سور Point برشا. طلبني هو طلبني في السي دونك C'est égal à لا مش في بالاو سي. اي نجم ناخذ بالاكسبرسيون هذه يا ريتوها الاكسبرسيون هذه ديريكتومون بما اني دروات لينيير نقول له سي ايغال اي كاري Sur 2A. sur 2 EC. من الريلاسيون هاي طلعت السي الفوق دونك السي خذات بلاصه شكون؟ بلاصه الاو سي المات كيما تعرفوا ما يرحمش ما دام السي خذات بلاصه الاو سي دونك الاو سي اوتوماتيكمون باش تاخذ بلاصه تاخذ بلاصتها دونك هنا فوالا شنو ناقصني توا؟ ناقصني اني جو دوا اكسبلوتي طلع ان بوان من الكورب البوان اللي من الكورب ها هو بوان دونك كان تلاحظوا عندي في التي كاري هي 100 وفي الاو سي 25. 10 الاي عطاها لي هو قد قال لي الاي قال لي 50 5 ميكرو امبير دونك 10 6 دونك 50 10 6 ولا 5 10 5 5 au carré شنو لينا 25 دونك ولا نكتبوا ميساج الكالكولاتريس تقوم بوجبها دونك 5 10 5 au carré
والتي كاري اللي خدناها من الجراف 100. لاحظوا التي كاري هي 100. دونك والاو سي عندكم في الجراف الواضح الاو سي هي 2 فوا 1 25 10 10 2 موان. هذا عطيتوها سي 10 5 كيفها 10 moins 5 والunité فرعت فرحات. D'accord. Donc هذا باش نلقاو السي. من بعد اش قال لنا هو؟ دونك شفتوا من الاكسبريسيون خديت السي. دونك من بعد قال لنا لو كوندونساتور يوتيليزي اي بلان. شفتك كلمة بلان هذيك كلمة بلان. دونك الوا زاد هنا كلمة بلان باش نجموا نستعملوا سي اكواتيك القاعدة نتاع ابسيلون اس sur E. Avec علاش قال لنا كوندونساتور de permittivité électrique absolue epsilon, l'aire de la surface commune en regard 1 mètre carré et l'épaisseur du diélectrique 0,01 mm. Calculé. On calcule la permittivité. Donc هنا احنا باش نقولوا له عندنا troisièmement عندنا C égale epsilon S sur E. Donc epsilon égale à C fois E sur S. Donc, je dis, C est 10 moins 5. E 0,01 بالمليمتر كده fois 10 moins 3 كده. Donc, fois 10 moins 3, d'accord, divisé par 1. Donc, je dis 10 moins 5 ou 10 moins 5, je dis 10 moins 10. 10 moins 10. Ou l'unité farad متر moins 1. واحنا حاشتنا مش بالإبسيلون باش حاشتنا إبسيلون R. دونك اور شكون احنا على الإبسيلون ار اكواتيكال إبسيلون على إبسيلون 0. إبسيلون على إبسيلون 0 والإبسيلون 0 كما تفهمنا ما يتبدلش. دونك نلقاو 10 moins 10 divisé par 8,85 10 moins 12. هذا تلقاو هي 11,29. 11,29 pour l'unité. Sans unité. Sans unité. Sans unité. Très bien. Elle est sans unité. Monsieur, Oui. monsieur كان عطاني l'air des deux surfaces communes. بعديك الإس نقسمها على اثنين. ايش معناها دي دو سيرفاس؟ ثم سيرفاس واحده كومون. كيعطيني مثل السهم نتاعهم زوز. ذكرنا في اسمك. رحمة. رحمة منين يا رحمة؟ من الوردية. من الوردية. يا رحمة هنا سيرفاس كومون، فهمت شنو الحكاية سيرفاس كومون؟ خلينا نزيدوا الوضع. أنا هنا أنا عندي دو زارماتور صحيح ولا؟ دونك هاللي دو زارماتور ينجموا يكونوا مقابلين بعضهم بالضبط. ينجموا يكونوا مقابلين بعضهم بالضبط وينجموا يكونوا ديكالي على بعضهم. دونك هنا السيرفاس كومون هي اللي مقابلين بعضهم فيها. السيرفاس اللي ما همش مقابلين بعضهم معناها هذه نابارتيان با. ثم سيرفاس بار كومون. فهمتي؟ ثم ديما ثم سيرفاس كومون واحده. ايوا اسكي لي دوتر كيستيون؟ ثم سؤال بال Oui. نرجع لكم الباج اللي قبل الله يبارك. Monsieur, علاش كتبت A égale à I carré sur 2C؟ نقول لك علاش. دونك جيست لهنا باش الناحية هذه نحيو هذا اللي نونسي. دونك خلينا نرجعوا احنا باج واحدة. دونك هذه الباج. مشو نجم نطلع البونت وحدها. لحظة تعال نقول لك. لحظة تعال نقول لك علاش أنا معناها الأ كتبتها هكاك. شفت هنا خلينا نرجع للي فيها الأ.
شفت هذه الاو سي انت في الجراف انت في الجراف ايش عندك؟ عندك على الاكس ديزوردوني ايش عندك او سي صحيح ولا لا؟ وعلى الاكس ديزابسيس عندك تي كاري ودروات كيف انت؟ ليني باهي سيبوزون انت في المات توا هذه ايش تسميها؟ ايكغيك صحيح ولا؟ والتي كاري ايش تسميها؟ اكس شكون دروات لينيير تدخل ايكغيك اكوا تيغال؟ اكس فهمت كيف؟ دونك ايكغيك تيغال ا فوا اكس شكون اللي باش يعوض الايكغيك؟ او سي او سي وشكون اللي باش يعوض الاكس؟ تي كاري دونك ا فوا تي كاري دونك هذه الاو سي ولا لا؟ هذه التي كاري ولا لا؟ اللي بقات شنو؟ لا اللي هي عاوزنا دونك اللي بقات هذيك الاي كاري سور دو سي هذيك هي الا دونك هو يحب يكتب باش نقول له راني باش نسجلها ونبعث. مسيو وي مسيو بالله لا سيونس ديرنيير اللي عملناها المره اللي فاتت تاع الشيمي مثال هبطها لنا في الجروب هي الله يبارك نولي نهبطها لكم في الجروب. لا سيونس اللي فاتت السيونس هذه باش نستفيد منهم خاطر فما شكون ما لحقش باش يكتب. باهي هي موجودة توا على اليوتيوب ولا مريتوهاش؟ انا شفتها سيونس الاولى ديجا شفتها حضرت مش سيونس الاولى اي سيونس نتاع المره اللي فاتت. اتون نتاكد منهم نولي ما عادش نهبط على اليوتيوب برك نولي نهبط زاد على الجروب. مش في حتى الماكس اي باهي الله يبارك. صباح عندكمش سؤال عندكمش حاجه؟ دونك اللي قاعد يكتب من غير ما يتعب روحه اتوا نهبط له على اليوتيوب وعلى الجروب. اي على اليوتيوب وعلى الجروب وتلقاها تنجم تتفرج فيها قد ما تحب وتكتب على راحتك وحطها قدامك واعمل ايش تحب. صباح دونك شنو تحبوا المره الجايه؟ نبداو نكمل الارسال طويل شويه ونشوف مسيو وي جي بي اف يا مسيو جي بي اف تعرف باش نبداو به في نوفمبر مازال عليه مره يعمل كورة منا ما يرجعوا لنا. لا تو نحكوا عليه بالباهي ونفسروه بالباهي دكار ان شاء الله وربي ينجحكم وان شاء الله دائما متميزين. ودونك ديما العمل كما قلت لكم نهار السبت العشيه ديما راحه باش نهار الاحد ترجعوا من جديد تخدموا بقوه اكثر فاهمين. وما نساوش نهار الخميس سيرس لايف مات ان شاء الله مع 8:30 ان شاء الله موفقين وتصبحوا على خير وربي معكم. سلام على خير صباح على خير بالسلامه. صباح على خير.